تعرف ان كل تطبيقات السوشيال ميديا مبنيه على نفس مبادئ القمار؟ ايوه، نفس الفكره اللي بتخلي الناس تلعب قمار وتخسر فلوسها وبرضه تكمل لعب هي اللي بتخليك تفضل تسكرول من غير ما تحس. الموضوع بسيط، دماغك بتحب المفاجآت. كل مره تعمل سكرول مش عارف ايه اللي هيطلع لك، مره فيديو عادي، مره فيديو ممل، وفجاه فيديو رهيب يخليك تضحك او تتصدم. المفاجاه دي بقى بتدي دماغك احساس لذيذ جدا يخليك تقول طب ما يمكن اللي بعده يكون احلى. العلماء في جامعة ستانفورد درسوا الموضوع ده واكتشفوا إن المكافآت العشوائية هي أكتر حاجة بتخلي الإنسان يكرر التصرف، وأصعب حاجة بتخليه يوقف. وأغرب إن المتعة هنا مش بتيجي لما تكسب، المتعة بتيجي من الانتظار، من فكرة إنك مش عارف إيه اللي جاي. وعشان كده التطبيقات متصممة بحاجات زي سكرول لا نهائي وبولت ريفرش، كل سحبة إيد كأنها رمية في لعبة قمار. يمكن اللي جاي يكسب ويطلع أحسن. جرب بنفسك، افتح تطبيق 10 دقايق وافضل سكرول بشكل عشوائي وشوف الوقت اللي ضاع، واليوم اللي بعده ادخل على بيج محددة وحط وقت محدد 10 دقايق بس. هتلاقي التصرف الأول بيسحبك والتاني انت المتحكم. الخلاصة هنا انك مش ضعيف، انت قدام نظام متصمم فعليا علشان يسحب وقتك ثانية ورا ثانية. وأول لما تفهم اللعبة وقتها انت اللي تتحكم في وقتك. سلام.